كاين عفايس يقدروا يدمروا لك حياتك هنا في اوروبا، وعلى جال هاد العفايس اللي ما حش تقدر t'avancer هنا في اوروبا وما حش تقدر دير حتى حاجه. كاين بزاف عفايس، حنا نهضر لك وشنو هما العفايس هادو. اول حاجة خويا العزيز اللي راك جاي هنا مهاجر، الحاجة اللي لازم t'éviter ها carrément هنايا في اوروبا اللي هي la drogue. La drogue هنا متاحة للجميع. دير في حسابك هنايا تقدر تشري وش حبيت بارخص اثمان، وتلقى روحك داخل في ظلام اللي ما تخلصش منه، وما كاش اللي حيجي يعاونك ويقول لك خطيك واش راك دير، تلقى روحك هايم وحدك. ثاني شيء اللي هو les boîtes de nuit. Les boîtes de nuit هنايا عالم ثاني وعالم واحد اخر complètement. اذا دخلت ليه ما حش تقدر تخرج منه، وصعيب باش تخرج منه. هدايا les boîtes de nuit. وزيد en plus de ça خويا، عندك حاجة واحدة اخرى اللي ما لازمش تكثر منها برك، لو كان تكثر منها راح تخسر اوروبا ديالك، اللي هي القهاوي اللي هنايا في اوروبا. القهاوي الا لقيت هنا قهاوي وين كاين يجمعوا خاوتنا، وليت كل يوم تقعد فيهم، كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم، تلقى روحك ni رياضة ni لغة ni زواج ni rien du tout. تلقى روحك تدور dans un cercle mort وما راح دير والو، وتغمض عينك وتعاود تحل عينك وتلقى روحك باللي مازال كيما نهار دخلت premier jour كيما راك دوكاتيك. تسمى هاد العفايس خاوتي ثلاثه، essayez le maximum تاعكم t'éviter هم باش تنجحوا لهنا في اوروبا، وربي يوفق الجميع ان شاء الله، و partager ها باش تلحق لكاع خاوتنا ان شاء الله. السلام عليكم خاوتي، سلام.